السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال الميكانيك دو بوان ماتيريال على موقع www.exomaroc.com. الحصة الفايتة شفنا لو كوردوني سيلندريك، فهاد الحصة غادي نشوفوا لو كوردوني سفيريك. لو كوردوني سفيريك وهما ار تيتا في. غادي نشوفوا الحركة ديالهم ونشوفوا لا لين دو كوردوني باش نقدروا نحددوا لا باز ديال كوردوني سفيريك. الوغ اول حاجه ار سي كوا سا ار وهي هاد المسافه هادي ما بين او ام، هي المسافه لا نورمي ديال او ام. سي سامبل سي تري بيان. الوغ الا كانت هاد البوان كتحرك هنايا يعني ان الحركه ديال تيتا او في سي كونستونت، الوغ يعني انها كتبوها بحال هكا. الوغ الفا اي تيتا اي في عفوا اي كونستون، سي بيان. الوغ دابا نشوفو ار توجور بوزيتيف، ار توجور بوزيتيف سي بيان. الوغ نكملو الكور ديالنا. تيتا دابا نشوفو تيتا الحركه ديالها وهي اللي ما بين رسمو بعدا لو كوردوني فيكس لو كوردوني فيكس هما هادو او ايغريك او زد، لا باز فيكس عفوا، وهنا او اكس، سي بيان. الوغ هاداك او زد و او ام كاينه هنا تيتا، هنا فين كاينه تيتا، ها هي تيتا كدير هاد الحركه، هادي هي تيتا، يعني تيتا هي كدير هاد الحركه هادي، كتمشي هكا لو بوين كتقدر تمشي هكا. الوغ كتمشي من هنا لهنا، يعني تيتا بدالة الزمن حتى هي نو با توجور كونستونت، يعني انها تيتا نديرو هكا. شحال كتساوي لنا تيتا ما بين او زد واش او زد واش او ام، ياك بعدا او زد او ام نديرو متجهات، سي بيان نديرو هكا، سي تري بيان. الوغ الحركه اللي كديرها هي من زيرو لبي، ماشي دو بي، كدير هي بي، يعني انها تيتا كتنتمي من الزيرو لبي، ماشي دو بي، ماشي كدير دوره كامله. حنا درناها بالحمر، كدير هكا كتمشي غير هاد البارتي هادي. عقلوا عليها مزيان، نحتاجوها مزيان في التمارين. تيتا الا دارت هاد الحركه هكا يعني كتمشي هكا كتهبط، يعني لا لين دو كوردوني ديالها يعني هابط لتحت، يعني انها نقول اكزاكتومون هكا، سي بيان. يعني ان حيت كتكون هي فاريابل يعني هاد جوج كونستونت، يعني ان ار اي اش اخر اي في كتكون كونستونت، سي بيان. الوغ ها هي تيتا شدينا لا لين دو كوردوني ديالها. دابا نشوفو في الزمن، سي تري بيان. في الا بغينا نشوفوها وهي اللي كتكون هي هاد الحركه هادي هي في، يعني كتكون ما بين او زد، هاد او زد لا باز او زد و او ام صغيره، يعني هكا نديرو لها هكا في، سي تري بيان. يعني انها كتكون ما بين او اكس عفوا او اكس، ها هي لا باز او اكس او ام صغيره، سي بيان. والحركه كدير هي ماشي كدير بحال هادي بي، كدير دو بي كدور، يعني من زيرو دو بي، سي تري بيان. الوغ الا شفنا هنايا عندنا ثلاثه الحركات. قبل بعدا نشوفوا لا لين دو كوردوني ديالها. الا شتي لا لين دو كوردوني انها كدور هكا، يعني انها اكزاكتومون هكا لا لين دو كوردوني ديالها. الوغ هذا هو حيت كتكون كتمشي، يعني انه اي تيتا كونستونت حيت كتكون في الحركه هي، سي بيان. الو حددنا دابا لا لين دو كوردوني. دابا نقدروا نحددوا لا باز اللي عندنا، باز ديال الكوردوني سفيريك. نقدروا دابا نحددوا لا باز دو كوردوني سفيريك. الو ها هو الاول ديال ار، يعني ان هذا لا لين دو كوردوني، يعني ان كنقولوا ان ار كيكون بحال هكا فيكتور اونيتير، ار احنا حددناه كيكون هكا ماشي مع لا لين دو كوردوني. نشوفوا الاخرى وهي هذه هي في،
او في كيكون هكا كيما كنشوفو، او في سي بيان. واخر حاجه وهي او تيتا، ها هي كتكون هابطه، يعني غادي تكون اكزاكتومون هكا او تيتا. سي تري بيان. حنا حددنا لا باز اللي عندنا، يعني عندنا واحد الرابور هنايا ار، رابور سفيريك، نديرو هنا يعني سفيريك زيرو ار كما درنا تيتا يفي سامبل ساهل بزاف لي مع واحد لاباز اللي حددنا دابا. هو هاد لاباز هو كما العادة او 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 ار او تيتا و او في. سي تري بيان. الو هاد روبي هاد لاباز هذا سي باز اورتونورمي ديريكت. راه فهمنا شكون هو اوتونورمي ديالك، يعني ان هاد ثلاثه متعامدين والنورمي ديالهم متساويين وانهم لو برودوي فيكتوريال ديالهم اورتوغونال. الا جينا لهنا مثال بحال ان او هكا او ار كتعطيك او تيتا و تيتا كتعطيك او في. هادشي خاصو يكون محفوظ هكا، يعني ان او ار شحال كتساوي او تيتا على او في. سي بيان. او تيتا شحال تعطينا؟ او تيتا كتساوي او في على او ار. و اش بقات؟ او في شحال تعطينا؟ او في كتعطينا او ار برودوي فيكتوريال او تيتا. سي بيان. هادو كيتحفظوا لان انا كنمشيو هكا. او تيتا اش كتعطيك؟ برودوي فيكتوريال ديال او في مع او ار ياك. او في شحال كتعطيك؟ كتعطيك او ار او تيتا. او ار شحال تعطيك؟ كتعطيك او تيتا او في. سي سامبل ساهل بزاف. الو نكملو الكور ديالنا. فاش وصلنا؟ دابا حددنا لا باز اللي عندنا. دابا غادي نشوفو الغولاسيون بين هاد لا باز هذا، هاد لا باز و لا باز فيكس او اكس او ايكغيك او زد، باش نقدروا نحسبوا لو فيكتور بوزيسيون و فيتاس و اكسيلراسيون. هادشي خاصنا نتقنوه. هاد البارتي هادي حل معايا دماغ فيها لانها ضروريه بزاف. نديرو هاد البارتي هادي. الوغ غادي نشدو هاد البارتي هادي، ها هي او ايكغيك او اكس، غير هاد البلا هذا اللي تحت صافي. انا نرسمو عادي هكا، بقى دير في الوسط باش ما تخربقش كاع. هذا هو اكس وهذا هو ايكغيك. سي بيان. اشنو عندنا؟ اكس ايكغيك. ها اكس ايكغيك اش بيناتهم؟ بيناتهم ام صغيره. سي بيان. ها هي ام صغيره. هاد الطول ديال هذا شنو هو ياك متفقين مع هذا؟ هو هذا وهذا ار. هذا ار وهذا هو، ما تخلطوش بيناتهم صافي. الزاويه اللي عندنا ما بين او ام صغيره او اكس شكون هي؟ هي اش؟ هي في. سي تري بيان. الوغ الا درنا الاسقاط ديالو دابا ساهل. دابا عندنا الزاويه وعندنا دابا نقدروا نديرو اسقاط. الا درنا اسقاط على هاد ايكغيك ودرنا اسقاط على اكس، سي بيان، يعني غتعطينا هنا اكس وهنا ايكغيك. دابا نشوفوا القيمه ديال هاد اكس والقيمه ديال هاد ايكغيك شحال تعطينا. الوغ غنبداو بايكغيك. ايكغيك شحال تعطينا؟ هذه هي في، يعني هذه هي في. متفق معايا؟ هذه في صافي. الضلع المقابل يعني السينوس، يعني في، يعني غو طول ديال هذا او ام، هذاك الهرموني ديال او ام فوا سينوس، لان الضلع المقابل هذا الضلع المقابل سينوس. سينوس اش؟ الزاويه اللي عندنا هي في. سي بيان. دابا نشوفو اكس. اكس عندنا هو الضلع المحايد هو اللي ملاصق معاه، يعني كوس، يعني غو طول ديال او ام في كوس في داك الزاويه اللي عندنا كوس الفا. سي تري بيان. الوغ زد ما عندناش هنايا. زد شوف غادي نشدو غير هاد البارتي هادي. هذا شوف هي او زد، هاد اللاكس هذا و او ام يعني تعطينا بحال هكا. ها هي وها هي او ام. ها ام كبيره وها زد. كاينه ولا ما كايناش؟ اشنو عندنا هنا؟ الزاويه هادي شكون هي؟ تيتا.
متفق معايا؟ ها هي او ام او زد، ها تيتا. سي تري بيان. الوغ حنا بغينا الاسقاط ديالها على زد، صافي نسقطو هذا على زد. شحال تعطينا؟ شحال تعطينا هنايا؟ الطول ديال هذا هذاك ماشي دير غو، هذا راه ار انت ار، صافي عندنا ار نسقطو على هنايا، يعني هنا ار الطول ديال هذا دير المحايد، ها انت يعني هنا كوس واش نديرو فيه؟ لا، الزاويه اللي عندنا تيتا. سي تري بيان، سي سامبل. حنا جبدنا اكس يكريك زد، سي بيان. ولكن شكون اللي مهم بزاف هو نجبدو هاد لو فيكتور، هاد اليونيتير هادو ار او في او تيتا، هادو خاصنا نجبدوهم بدلاله او اكس او يكريك او زد. علاش؟ لان نحتاجهم في الفيديو الاخر باش نحسبوا لا فيتاس و لاكسيلراسيون وهذاك وداك فيكتور بوزيسيون. صافي دابا شوفوا كي نديرو نجبدو هاد البارتي هادي، نجبدو او تيتا او في او تي او ار او في او تيتا، نجبدوهم بدلاله اكس و يكريك زد. صافي اول حاجه باش تجبد هادو في سفيريك ديما خاصك تعتمد على هاد اوغو اللي غتكون عندنا هنا. هادي راه اوغو، عندنا غو هنايا، وهادي راه غو. راه شي واحد كيخلط ما بين اوغو و في، راه ماشي بحال. صافي يعني هادي اوغو غنحتاجوها هادي بزاف. علاش؟ لان او في امبوسيبل اننا نعرفوها في هاد اللاكس الفوقاني، فهمتي؟ خاصنا نهبطوها لتحت هنايا. او في زاويه الدوران الا عرفنا انها كتكون ام، كدير هاد الحركه هادي بحال هكا، صافي غير هكا تقريبا كدور هكا، يعني فين جايه هاد او في؟ دايره هكا او في، سي تري بيان. اورتوغونال على اوغو، سي تري بيان. الى جيت نرسموها هنايا بشويه علينا باش نفهمو مزيان. الو عندنا اكس هنا، راه الا جبنا اكزاكتومون، الا جبنا هنايا هنا راه دايره هكا ماشي. صبر نمحيوها باش تبان مزيان، راه كتمشي هي بحال قلتي هكا، ماشيه مع اتجاه الحركه بحال قلتي هكا. سي بيان، هذه هي او ياك او. فين راه او ايكغيك؟ الا جبنا هنا نلقاو ايكغيك دايره هكا، ها ايكغيك وها اكس. اجيو نشدو هاد البارتي هادي نحطوها هنا باش تفهم مزيان. صافي تبعو معايا غير بشويه، ها اكس ها ايكغيك، سي تري بيان. ديما في راسك قول ان اوغو او في عفوا ما يمكنش انني نحسبها في الوقت، ضروري نهبطها لتحت. داكشي اللي كدير في صافي، وما عمرك تنساك هذه، ما عمرك تنساك باش تجبد لو كوردوني ديالك بدلاله لو كوردوني فيكس. صافي الوغ عندنا اكس عندنا ايكغيك، ها هي اكس ها هي ايكغيك، اش بيناتهم؟ او في، سي تري بيان. او في بيناتهم، ها او في اوغو عفوا اوغو اللي بيناتهم، اوغو بيناتهم. وقلنا ان اوغو مع او في اورتوغونو، يعني انها تكون بحال هكا اوغو. حنا قدرنا دابا نجبدو اوغو، يعني بلاصه هاد اكس هذا اش نرمزولو بداك لا باز او اكس، وهاد بلاصه هذا او ايكغيك، ياك باش اننا نحددو لا باز ديالنا. دابا نشوفو الزاويه اللي عندنا. الا جيت تشوف اوغو، هاد اوغو هادي هي هادي، صافي هي هادي حنا طورناها هكا، ياك هادي اكس. اش كاين هنايا؟ كاين في، سي تري بيان، يعني ما بين اكس وما بين غو كاينه في، سهله بزاف. الزاويه في ديما كندير هاد اللعيبه، سي الزاويه في الا كانت هنا كتكون هنا، صافي، والا كانت هنا كتكون هنا، ديما هادي حفظها، يعني غتكون هنايا في. سي بيان. دابا نسى عليا هذا، دابا هنا نقدروا نجبدوا غو، صافي نقدروا نجبدوا غو بدلاله اكس ايكغيك. صافي دابا نشوفوا الفوق عاوتاني نجبدوا هاد الكوردوني، ديما هاد جوج خاصك تحطهم ديما في السفيريك عندك. الوغ كي نديرو نجبدو دابا هاد او ار او تيتا، سي بيان.
اشنو عندنا الزد، نرسمو هكا الزد. اول حاجه هو عندنا الزد، سي بيان. دابا غادي نشوفو الزد معاهو، يعني غادي نشدو هادو. شوف معايا هاد الاحمر هذا، حنا اش غادي نشدو؟ غير هاد البلا هذا هاد المستطيل هذا، صافي. غنشدو هاد البلا هذا، يعني او زد او ام. هنا راه او ام، غنشدو غير هذا. ديما هادو رسمهم باش ما عمرك تنساهم. ها انت، هذا راه ام، ها قلتي ام هنايا، ام صغيره، راه ام صغيره او ام. غنشدو هاد البلا هذا، صافي. يعني الا كملناش عندنا هنا اورو، صافي. لان اورو قلنا لنا كامله معاها، سي تري بيان. الله نكملو دابا، تبع معايا غير بشويه. عندنا الزد وعندنا هو، اش بيناتهم؟ عندنا او زد وعندنا هو، اش بيناتهم؟ بيناتهم او ام. او ام، ام كبيره. و او ام قلنا انها هي او ار، يعني نحيدو هاد او، غنحيدو هاد ام غير باش تفهموا. عادي نديرو هنا او ار، سي تري بيان. او بلاصه زد ديرو او زد، سي بيان. وهادي اورو، حيدو هادي باش تفهموا مزيان. الوغ عندنا او ار او زد او تيتا. اش كيعني هذا؟ يعني ان او ار، عندنا هنا او ار ديما كيكون اورتوغونو مع او تيتا، سي تري بيان. هذا هو الخطا الشائع اللي كيكون في السفيريك. كيحط لك هكا، كيحط لك هذا هو او تيتا. نو، غلطه بزاف. او تيتا هابطه لتحت. ها انت شوف، او ار او تيتا هابطه هكا لتحت، صافي، في الرسم. يعني او تيتا تكون بحال هكا، ها هي او تيتا. هذا هو خطا الشائع، وهذا راه مو او تيتا الا بغيت تكتبها، صافي. ركزوا لي في هاد البارتي هادي، لانكم غتغلطوا فيها 100% في اول بارتي باش تفهموا هاد السبيريك. سي تري بيان. نكملوا هذا نديروا له هكا. هادي راه او، يعني الا هبطنا هاد او زد لتحت غادي يولي موان او زد، سي تري بيان. دابا نشوفوا الزاويه اللي كتحكم في هاد البارتي اللي كتبنا. شوف، عندنا او زد وعندنا او ار، ها هي او زد وها هي او ار. اش بيناتهم؟ بيناتهم الزاويه تيتا، سي تري بيان. بيناتهم الزاويه تيتا. قلنا الا كانت تيتا هنايا غتكون تيتا هنا، صافي. احنا رسمنا الزاويه ديالنا. هاد جوج اشكال هادو هما اول حاجه كترسم في ليكزام. الا كنعطيكم الكور، الا كنعطيكم السؤال على سفيريك، كتكتب له هادو اول حاجه. وباش تكتبهم خاصك ترسم مع الرسم، فهمتي؟ يعني حيت كتكتبهم كترسموا الرسم، وإلا كتبتيهم ما كيصلحش صافي الرسم، صافي كتبقى وليدا كتبقى خدام على هذا. دابا اش غادي نقدروا اش نجبدو او ار، تبع معايا او تيتا، ياك؟ واش اخر او في بدلاله لي فيكس اللي عندنا او اكس او زد او ايكغيك. كي غادي نديرو سهله، غير باش نخدمو غير بهذا، صافي. اش غنجبدو اول حاجه؟ نجبدو او ار، نشوفو كيفاش نجبدو او ار. كتبان نهبطو شويه هكا باش نديرو داك التحت ديال السبوره، سي تري بيان. الوغ او ار نكتبوها هنايا، او ار هنا نطولو هكا، او ار، سي تري بيان. نديرو لها اسقاط، ها هي او ار. الا درنا اسقاط هنايا، الضلع المحايد يعني كوسينيس تيتا في داك فيكتور اونيتير اللي سقطنا عليها او زد، سي تري بيان. علاش؟ لان هنا راه ماشي بحال ديك الاسقاط اللي درنا هنايا. هذا راه سقطنا على اللاكس، عندنا واحد فيكتور اونيتير سقطنا على اللاكس، عليها كتكون هاد غو هاد، ياك؟ ولا كتكون هاد ار. اما حيت كيكون فيكتور اونيتير كتسقطو على فيكتور اونيتير اخر كما درنا هنايا، ما كتكونش غو هنايا، كتكون الكوس تيتا في داك الفيكتور اونيتير اللي سقطنا عليه هو زد، صافي. ما ديروليش هنا ار هنايا، راه كاين شي وحدين كيتفلسفوا وكيحطوا لك هنا هذه هي ار، المسافه ار، وكيحط لك هنا ار. هذا خطا شائع ما خاصكش ديرو، لان هذا راه فيكتور اونيتير سقطنا على واحد فيكتور اونيتير اخر كيعطينا كوسينيس تيتا اس بالنسبه لهاد البارتي. نسقطوا على هذا، نمحيو هاد ار ما صحابناش. اذا سقطنا على هذا، ها هي تيتا تكون هنايا، سي تري بيان. يعني بغينا حنا هذا يعني الضلع المقابل ديال الزاويه، يعني السينوس بلس سينوس تيتا
او اش اوغو اوغو. ها المشكله فين كاينه في هاد اوغو. حنا ما بغيناش اوغو، بغينا اكس ايكغيك زد. هاد اوغو خاصنا نحيدوها. كي نديرو نحيدوها؟ فكر معايا، شوف هذا. عندنا اوغو نقدروا نحولوه لاكس و ايكغيك ونعوضوه هنايا. هاد اوغو ديما كتبو في القنت لان كتحتاجو بزاف. اوغو ايكال علاش رسمناه؟ علاش قلت لكم هاد الجوج غنحتاجوهم؟ لان هذا ضروري بزاف. اوغو ها هو نسقطو على او اكس. شحال غادي يعطينا؟ عندنا الفا ياك، وعندنا هذاك عندنا ضلع محايد يعني كوس ولا سينوس. كوس يعني كوس. اش نديرو؟ تيتا الفا ولا تيتا؟ الفا اللي عندنا هنايا، ماشي دير لي شي تيتا هنايا. ها حنا كنخدمو في هذا، يعني خاصنا نخدمو بتيتا بالفا. عفوا كنتلفو. هذا هو تيتا وهذه الفا، يعني خاصنا نخدمو بالفا وهذه تيتا. حيد عليا تيتا. دابا حنا خدامين في هنايا، حنا سقطنا على او اكس، خاصنا نضربوها في هاد فيكتور اونيتير ديالها يعني او اكس. سي تري بيان. ولا سقطناها هنايا، هذا بغينا حنا هاد الضلع هذا وهذا راه كوس كما كتشوف. اودي الضلع هذاك المقابل يعني السينوس صافي، يعني بلس سينوس اش في اش في داك اللي سقطنا عليه او ايكغيك. سي تري بيان. ها حنا جبدناهم. اش غنديرو؟ غنمحيو هاد اوغو هادي نحيوها ونعوضوها بهذا. نعوضوها بكوس في او اكس بلس سينوس في او ايكغيك. سي تري بيان. سي بيان. شحال كتساوي لنا هذا؟ كيبقى هو لان كوس بغينا حنايا اودي او زد بغينا حنايا. ما حنا بغينا بدالات او زد او اكس او ايكغيك بلس سينوس تيتا فاش في كوس في او اكس ياك. وهنايا بلس سينوس تيتا سينوس في هنا راه ماشي سينوس تيتا. كاين شي وحدين كيديروا سينوس تيتا او كاري. لا، راه عندنا تيتا وعندنا في امبوسيبل عندهم ديرهم او كاري. صافي ضربنا هذا في هذا او ايكغيك. هي حنا حصلنا على او اف. صافي شي سامبل سهله بزاف. خاصك غير تركز. شكون اللي مهم في هادو هو هاد البارتيات هادو. الا حطيت لي هادو صافي راه تجبد اي حاجه بغيتي. نشوفو دابا او تيتا. ها هي او تيتا الا سقطنا على هنايا كوس ياك، متفقين معايا؟ كوس تيتا اش اوغو. سي تري بيان. ولا سقطنا على هنايا غتكون تيتا هنا. الضلع المقابل، والضلع المقابل فيه الموان. من داك تنسالي الموان، يعني موان هنايا. صافي متفقين معايا في هاد اللقطه هادي؟ يعني موان شحال؟ كوس ولا سينيس؟ سينيس تيتا ماشي في، لان كندرسو هنا في تيتا. فاش؟ في هاد الضلع هذا او زد. سي تري بيان. اش غنديرو؟ هاد فيه هادي غنعوضوها بهاد القيمه هادي، بهاد القيمه اللي لقينا. صافي نفتحوها نيشان كوس تيتا. فاش غنضربوها في كوس الفا. كوس الفا فاش؟ في او اكس ياك، زائد كوس تيتا فاش؟ في سينوس الفا. سينوس الفا ياك. او ايكغيك ها هي. احنا حصلنا على او تيتا. ساهله بزاف. خاصك غير تخدم. شوف الا لقيتيها الجوج كتلقى كلشي من الاخر. الو اشنو باقي؟ او في ما كنحتاجوش هذا. او في كنحتاجوه للرسم الاول وصافي. ها هو او في، ها هو صافي. الا سقطنا على هنايا اش غادي يعطينا؟ او في
الظل اش المحايد كوس، يعني كوس تيتا او إيكغيك ياك، ونسقطو عاوتاني على اكس شحال بلوس اكس. الا شفنا اكس الا سقطنا راه موان اكس، هذا ماشي موان اكس، يعني الا سقطنا تكون موان هنايا موان شحال سينيس، لان الظل على المقابل سينيس في اجي هنايا درنا تيتا نو فيه هنا حنا كنخدمو فيه. شتي قلت لك غير بشويه علينا باش ما نغلطوش فيه، سي تري بيان. وهنا فيه لان حنا خدامين هنايا ماشي خدامين هنايا، يعني فيه يعني سينيس في او اكس. سي بيان صافي، احنا جبدنا او في او تيتا او ار صافي. هادو عاودهم في الدار، عاودهم جوج مرات ثلاثه المرات، خدمهم بوحدك، رسم الشكل، شوف كي دير تجبد هادو طاق عندك دير لي او تيتا من هاد الجهه. هذا هو الخطا الشائع اللي كاين في السفيريك، ديما ركز لي على هاد الجوج هادو، ديما في ليكزا كترسم لي هادو. وباش ترسم هادو ديما او في ما كتحسبهاش الفوق، او في كتهبطها مع اورو صافي. هذا هو القلب اللي كاين، او في كتهبطها مع اورو وكتحسب لي هذا البلا هذا او ايغريك او اكس، وكتحسب لي هذا البلا هذا. راه كاين شي واحد كيدير لي زد او ايغريك، امبوسيبل انه يتحسب زد او ايغريك اصاحبي. زد مع او ام مع درو، هاد البارتي هادي زد راه رسمتها لكم بالاحمر، هي اللي كتخدم في هنايا صافي. حيت كتهبطها الجوج كتجبد لي الزوايا طاق تيتا في كذا المسائل ديالك. اورو كتحطها لي في القنت صافي، طاق كيعطيك اورو. هو راه بالك بدلاله اكس ويغريك، يعني انت خاصك تعوض ديك اورو بهاد القيمه هادي وتلقاها، كتلقى هذا وهذا وهذا. ساهل بزاف سفيريك. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو لي فيكتور اونيتير، لو فيكتور بوزيسيون ولا فيتاس ولا اكسيلراسيون، غادي نحتاجو اكسيتيرا، نحتاجو هادو ضروريين. او تيتا بدلالات هادو، نقدروا حتى نجبدو او ار او زد او اكس بدلاله هاد ار و تيتا و في صافي. نقدروا نجبدوهم حتى هما بهذا الرسم هذا، تقدر تجبدوه على حسب السؤال اللي طرح البروف صافي. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. ساندونا باللايك ونشروه في الجروبات مع اصحابكم، ونتلاقاو في فيديو ثاني اللي غادي نحسبوا فيه لو اكسيلراسيون و لا فيتاس و فيكتور بوزيسيون. وغادي نحتاجو هادو اون ديريكتومون نحطوهم في القنت، راه فهمناهم دابا كيديروا يتجبدوا. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.